اسمعوني وطردقوا وذنيكم مليح. وجاءكم البيان التالي: من اليوم ان شاء الله راح يولي كلش بالدراهم. انا راني عييت، المعيشة راهي ولات غاليه. بسم الله، نبداو ب les tarifs. اللي نغسل له قشو 200,000، اللي نطيب له 200,000، اللي نجيب له كاس ماء عنده من 10 تاع الصباح لل10 تاع الليل 20,000، فوق 10 تاع الليل 40,000، اللي نجي نطفي له الضوء 50,000، اللي نفتح له الباب في الليل 150,000، اللي يبعثني نفريلو مشكل مع ماما مليون. راهي مناقشات، capable تنجح capable ما تنجحش. انا دراهمي نديهم، متفاهمين؟ ومازال اصبروا. وشنو ثاني؟ اللي عيط لي يقول لي بابا راه يحوس عليا ولا لا لا، 70,000. اللي عنده كاش مشكل مع صاحبته ب400,000، 400,000 باطل يا مواطن. اللي تشهى كاش ماكله نديرها لكم ب500,000، وما كان يروح ياكل في برا، parce que على بالي برا رخيصة بصح مدوده. انا ماكلتي لا يعلى عليها، روحوا سقسوا المجربين. وقد.